عسلامة الناس الكل. باش نعملو اليوم بعضنا دي بيتي جاتو دونك بالشوكولا والفريز والكريم شانتي. داك علاش نبداو اول حاجه نعملو هي البراونيز. باش نوريكم قبل كل شيء شو هما لي زانغريديون الكل باش نسحقوهم. دونك لازمنا اول حاجه الماتيريال. حاجتنا دي مولون سيليكون نوع هذا، حاجتنا لهنا مولون سيليكون للانسير اللي باش نحطوهم لداخل كيما هكا. سينو حاجتنا بعضمتين لهنا 25 غرام. تنجموا تاخذوا لي فروي اللي تحبوا عليهم. انا باش نستعمل 25 غرام دو نوازيت، 25 غرام دو بيستاش. عندي لهنا ساشي دو كريم شانتي دو 500 ملل. عندي لهنا 135 غرام دو شوكولا نوار، تنجموا تستعملوا شوكولا ولي. كيف 165 غرام سكر، دونك 130 غرام فرينه عاديه. هنا عندي 75 غرام زبده. دونك هذوكم هما لي زانغريديون اللي حاجتنا بهم. تراو الغسيل ساهله ما فيهش برشا مع دي زيتاب دو بريباراسيون. ولي فريز بيان سور اللي باش نعملوا بهم لانسير. تنجموا تستعملوا اي غله اخرى، تنجموا تستعملوا دي فramboises، تنجموا تستعملوا دي سوريز. دونك الغله اللي تحبوا عليها دو بريفيرونس ديما دي فروي روج، تنجموا تستعملوا دي بلوي. دونك نخليكم معت لكم انتم الشوا نتاع الفروي باش تستعملوه من الداخل. اول حاجه نديو بها دونك نحاولوا نقصوا الشوكولا باش يذوب لنا كيسه، ونحطوا معها الزبده. دونك الزبده الكل نحطوه مع البان ماغي يذوبوا. هنا كيما تراو حطيتو على البان ماغي باش يذوب. دونك الشوكولا والزبده نتاعي ذابوا. دونك باش نزيدهم توا عظمتين ونخلطوا. ومن بعد نزيدو بقيت لي زانغريديون اللي هما السكر ولي فروي سيك والفرينه. نخلطوا دونك بالكدا، مش لازم نركضوا مع جوز كيما تراو نخلطوا هكا. تو باش نزيد السكر، نزيد الفرينه، لي فروي سيك نتاعي لي كونكاسي ما خليتهمش صباح كيما تراو لهنا. دونك حطيتهم في ساشي كونجيلاسيون، جيت هكا بالقلقال جيت ننزل عليهم دو تيل فاسون هكا هروشتهم. دونك لي فروي سيك كيما قلت لكم تنجموا تعوضوهم بدينوا باللوز بالكاكاويه اللي تحبوا عليهم، تنجموا تحطوهم جمله زيت. دونك خلطوا بالكدا حتى لين يولي ميلونج هوموجين. مازالت فما الخميره زينه باش نزيدوها لهنا. الخميره نتاع الجاتو اللي 4 غرامات، تحطوا شكر مغرفه نتاع قهوه. جاكم ياسر يابس كيما انا توا. ساعات خاطر العظم يكون صغير دونك زيدوا عظمه اخرى ما يقلقش، جوست زيدوا عظمه دو تيل فاسون يجيكم معناتها ما يجيش جاري. هو راه الميلونج هكا اما ما يجيش خاطر ياسر زاد. شوفوا انا جاني ياسر يابس. دونك زيدوا عظمه كان جاكم كيما هكا يابس. دونك هذه تكستور كيفاش لازمها تكون. لازمها تكون كيما هكا، مش خاثره برشا، مش يابسه مثل العجين ومش جاريه زاده. دونك تو باش سخنت الفور على 210 درجات، لازم يكون ديجا سخون باش نحطها في بلاك. تو نوريكم كيفاش. و بويسك انا مش حاجتيش براونيز عالي ياسر، حاجتي بيه فريمون واطي باش نستعملو هو معناتها كباز للجاتو نتاعي. هذاك علاش مانيش نعمل معناتها براونيز عالي. سينو كان تحبوا نتوما جوست تعملوا براونيز ما يكونش تعملوا الجاتو الكل، حطوه في مول اصغر باش يطلع لكم عالي ويجيكم مزيان. البلاتو نتاعي كيما تشوفوا حطيت عليه بابي كويسون. انا الكبره نتاعو 35 على 25. تو باش نصب الميلونج وندخلو الفور كيما تراو ستويتو بالكدا في البلاتو الميلونج تاعي. تو باش ندخلو الفور على 210 درجات. ديجا الفور نتاعي سخن. ومن بعد كي يخرج نوريهولكم نقول لكم قداش قعد. انتي تو خرجتو دونك عادي ربع ساعه بالضبط. انتي والفور ديما نعاودها لكم هذيا. دونك ديما عصو ما تاخذوش ربع ساعه كيكه مسلمه. كي باش تعملوها عالي باش ياخذ اكثر وقت على خاطر راهو شويه عملته مع تاع البلاتو دونك هذاك علاش طبيسه. تو باش نمشيو نعملو ليتاب اللي بعدها. خديت سيركل هكا قصتو قد الدوره نتاع المولون سيليكون هذيك باش نجي نشوف قداش من كعبه البراونيز نتاعي باش يعمل لي من سيركل. دونك 1 2 باش نعرف روحي قداش نحضر من معناتها الكريم قداش من كعبه نحضر. دونك الكونتيتي عملت لي 6 كعبات. فضل برشا ديشي تنجموا تفرقوه على بلاتو اكبر شويه دونك يطلعوا الكعبات اجود خاطر كمان خشين شويه انا جاوني كما تشوفوا ويعملوا لكم اكثر كعبات. سينو الديشي اذا ما تلوهوش معناتها بنين يتاكل. قصوه تنجموا تصنعوه ديفيرين، تحطوه مع في كيسان تحطوا فوقه الكريم ويجي بنين على الاخر مع الغله. دونك تنجموا تعملوا نفس الجاتو اما في كاس بالديشي هذا. نحضروا الكولي دو فريز اللي باش نعملوا بيه لانسير دونك نتاعنا اللي باش نحطوه لهنا. دونك عندنا لهنا 300 غرام دو فريز نظفتو كما تشوفوا وزنتو بعد ما نحيت له الحشيش نتاعو باش يعطيني الوزن الصحيح. دونك لهنا عندي 50 غرام سكر 50 غرام. عندي لهنا مغرفه نتاع قهوه 4 غرام دو جيلاتين. شطر كعبه قارص حاجتنا بالجو نتاعها. ولهنا عندي 50 غرام ماء.
ولا 50 مليلتر كيف كيف. دونك نحطوا تو كل شيء، مش كل شيء بلوتو، ما غير جوست هذا ما نحطوهش الجيلاتين، ونحطوا البقيه كل لي زانغريديون فوق النار ونخليهم حتى لين الفريز يذوب يذبل ويسيب الماء نتاعو. حطيت دونك الفريز، حطيت الماء، عصره تاع شطر قارصه، قلوب نحيهم كان طافوا يذوقوا، السكر. تو باش نحط على النار حتى لين يغلي. هذا دونك الفريز تو غلي، باش نسكر عليه. شوفوا دونك الفريز كيفاش تو ذبل، باش نزيد فيه الجيلاتين وباش نحرك فيسا فيسا. تو باش نجي دونك للفريز نتاعي ونرحيه. تنجمو تحطوه في الميكسور كما عندكمش هذي، المهم ما يقعدش هكا فريز. دونك نجي توا نعبي لي زانسير. اسهل لكم كان تحطوه في بوش، انا الحقيقه باش نحط هكا ديريكتومون من الكاسرونه، اما كان تحبوا معناتها كان يصعب عليكم هكا تنجموا تحطوا في بوش وتعبيوهم، ومن بعد تحطوهم حتى لين يبسوا في الكونجيلاتور. دونك حكايه سويعتين هكاك نتصور ماهمش كبار وما ياخذوش وقت، تنقول لكم قد يقعدوا لي على كل حال. دونك حطيت باكو الكريم شانتي بتاعي، جو في لو مونتي باش نزيدو الحليب كيما مكتوب على الباكو. بالنسبه لي انا باش نزيدو اون دومي تاس دو لي، دونك 125 مليلتر، باش نركضو ومن بعد باش نزيدو الجيلاتين باش كي من بعد نحطوه في المول يبدا شادد روحو. ونتعداو ليتاب اللي بعدها زاده. هذه تعمل لي 500 مليلتر دو كريم شانتي، ساشي معناتها تعمل لي 500 مليلتر. هذه دونك توا الكريم شانتي بعد ما طلعتها كيف باش نزيدها شويه جيلاتين. دونك لهنا عندي غرفه نتاع قهوه جيلاتين اون بودر، حكيت 4 غرام اقل شويه يمكن 3 غرام. دونك جو في ديدغاتي في شويه حليب ومن بعد باش نزيدها لهنا ونخلط الكل ونخليها ترتاح شويه. 5 مغارف نتاع قهوه حليب بارد، ونخلط ونخليها حتى لين تشرب الحليب هذاك. تراو كيفاش باش تفوش. دونك شوفوا تو الكريم شانتي بعد حكايه دقيقتين خليتها دونك كيفاش تعملت. تو باش نحطها في ميكرووند، نجمو ضربوها في البان ماري زاده، ومن بعد باش نزيدها الكريم شانتي نتاعي. باش نبدا نركض تو في الكريم شانتي ونصبها وانا قاعده نركض باش ما ذوبليش الكريم شانتي نتاعي، وباش فيسا فيسا تتخلط، على خاطر كان نحطوها ونركض ومن بعد نخلطوا وهي الكريم شانتي نتاعنا بارده تيبسلنا في وسط الكريم. فهمتوا شنو نقصد؟ باش لازم دوب نصبوها نخلطوها فيسا فيسا. بوشيت تاع الكريم شانتي نتاعي باش نبدا نعبي في لي سيركل نتاعي. دونك جوست نعبي هكا نخليها فارغه في الوسط. فهمتوني شنو نقصد؟ جوست الجناب خاطر نخليو بلاصه لانسير. دونك نعبيوهم الكل باش تطلع لي معناتها الفينيسيون باهيه، ما يطلعوش فما دي زامبيرفيكسيون بعد. دونك نجي هكا نستويها باش كان فما بلايص فهمتوا ما تعملوش بالكريم شانتي ما راهمش انا من داخل كي ننزل على الكريم هكا يتعملوا الكل. كنت تحبوا تعملوا بيان سور اكثر كعبات ما تعملوش ساشي برك كريم شانتي، اعملوا زوز خاطر ساشي ما تعملكمش برشا. كيما تراو تعملكم ابين 6 كعبات كيف كيف البراونيز. حطوه في بلاتو اكبر ولا عملوا الدوبل نتوما مرتاحين هكاكا. توا دونك باش ندخلهم في الجدار يرتاحوا. حط لي الكولي دو فرومبواز نتاعي يبس كيف كيف البوش اللي حطيتها في الجدار فيها الكريم اللي فضلت، ومن بعد نرجع نوريكم شنو باش نعملوا. جات لي بالي حاجه تو قلت علاش ما نعملش لي براونيز نتاعي ترومبي في الشوكولا، دونك مغطسين مع الشوكولا. دونك زدت لهنا حطيت 130 غرام دو شوكولا اولي وباش نحطها ذوب في البان ماري، ومن بعد نوريكم شنو باش نعملوا. نحضر من تو الديكوراسيون باش نعملها في الاخر لي غاتو نتاعي. دونك حطيت هكا شويه بالكل، خديت من الشوكولا ديك شويه حطيتها في بوش. باش نعمل تو هكا وحيد اشكال تنوريكم كيفاش باش نحطوهم في الاخر فوق الغاتو نتاعنا. شوفوا كيفاش دونك هكا هكا تعملوهمش كبار ياسر، هما باش يجيو في الاخر نزينوا بهم. دونك عملوا قد كعبات، نجموا تعملوا كعبه زايده سي جامي كعبه هكا تكسرت ولا حاجه. دونك هذوما ندخلوهم يبردوا في الفريجيدير حتى لين يبسوا. قبل جوست ما ندخلوهم ذكرت باش نرشوا عليهم شويه كاكاو. دونك باش نحط في صفايه شويه كاكاو تنوريكم كيفاش، وباش نحط عليهم وهما هكا مازالوا قبل ما يبسوا ندخلهم يبسوا.
كما تشوفوا لهنا خديت شويه كاكاو ماء باش نبدا هكا نحط فوقهم، ومن بعد ندخلهم للفريجيدير. نجمو كونجيلاتور كانكم مزروبين عملتهم اخر دقيقه دونك تحبهم فيسا. اما بو انا مازلت قاعد نستنى في الانسير نتاعي حتى لين يبس، دونك عندي الوقت كافي على الاخر. هنا للشوكولا اللي فضلت انا سخنت لهنا 30 غرام كريم ليكيد، دونك باش نزيدها ونخلط. كريم ليكيد ما تنجموا تحطوا كريم فريش ليكيد تسخنوها وتزيدوها. لهنا زيد خديت 25 غرام نوازيت البيستاج هرستهم كما تراو بعضهم هكا، باش نزيدهم تو للشوكولا نتاعي. زيد تنجموا تحطوا اي فويساك اخرى كيما اللي استعملتهم في البراونيز، تنجموا تحطوا كان استعملتوا باغ اكزومبل دينوا ولوز، تنجموا تحطوا دينوا ولوز لهنا، دونك تصاوبوا نفس الحاجه تخلطوا. خليت الشوكولا نتاعي كما تراو في البان ماري، نحيته على الغاز، جوست خليته في سخون باش ما يبسش، وباش ناخذ بالكعبه لي براونيز نتاعي هكا ونغطسهم في الشوكولا. دونك ونجي هكا نحطهم على قفاهم على بابي كويسون، خليهم حتى لين يبردوا. حاولوا الجنابات الكل يتعملوا دونك هكا، وتجي تحطوهم على بابي كويسون. بعد ما غطستهم كل في الشوكولا اللي بالفاكهه باش ندخلهم كيف يبردوا في الفريجيدير. باهي توا دونك يبسوا كعبات لي زانسير كيما تراو، دونك نشيل كل كعبه باش نحط فيها زوز كعبات هكا، كعبه اللوطه وكعبه فوقها. نجموا تحطوا كعبه بركه، ما نجم خفيف زوز شده معناتها باش نطعموه بالكدا الفخاز. ما حطينا دونك لي زانسير نتاعنا، نجي ناخذوا الكريم شانتي وباش نغطيو بها دونك هكا، دونك نغطيو الكعبات الكل بالكوتو. تعملوا تسويوها بالكدا، نحيوك الزايد الكل. بعد ما سويتوهم هكا تو تحطوهم في الكونجيلاتور على القليل 4 سوايع حتى لين يشدوا ريحهم بالكدا ويبسوا. او الكلاصاج ميغوار اللي باش نسقيو بيه الجاتو نتاعنا، حاجتنا لهنا 125 غرام سكر، لهنا 40 غرام كاكاو اون بودر امير، لهنا 6 غرامات دو جيلاتين اون بودر، 80 غرام كريم ليكيد 30% ولا 35%، المهم مش اقل من 30%، و40 غرام ماء عادي مش مسخنين ولا حاجه. اول حاجه باش نبداو بها دونك باش نحطوا الماء والسكر، باش نحطوا نكتين مش عسره، معناتها نكتين فريمون نكتين قارص باش السكر يكريستاليز با، دونك باش نحطوه على الغاز حتى لين يغلي. لهنا حطيته على الغاز باش نخليه حتى لين يغلي، دوما يغلي نسكروا عليه. دونك لو طون اللي السكر نتاعنا قاعد يغلي، لهنا اوني ضغط الجيلاتين نتاعنا بشويه ماء ونخليوه حتى لين يشرب الماء نتاعنا. تتراك كيفاش باش تراو كيفاش باش يفور. نسكروا عليه فوق اللي يدغطي، نخلطو حتى لين الجيلاتين يذوب كومبليتمون. الجيلاتين نزيدو الكريم ليكيد ونخلطو زاده، واخر حاجه نزيدو كاكاو كيف ونخلطو بالكدا. انا الحقيقه ديما نعديه بعد نصفيه الميلونج هذايا باش ما ياخذوليش كعابر نتاع كاكاو خايبين في الكلاساج نتاعي. نجمو زاده كيف نحطو في الميكسور ولا، اما دو بريفيرونس في الصفايه باش ما يتعبوناش كلي ديلدير. تو بعد ما صفيت دونك الكلاصاج نتاعي باش نخليه يبرد، لازم توصل التمبيراتور نتاعو 35 دوغري حسب التقريب، من غير ترمومتر تنجم تعرفوا جوست تمسوا بصوابعكم كي تلقاو ما عادش يحرق، دونك ولات التمبيراتور نتاعو بريسك نفس التمبيراتور نتاع بدلكم، وقتها تنجموا تستعملوه. اما ردوا بالكم تستعملوه سخون، خاطر تصبوه سخون راه يذوب لكم الجاتو ويفزد لكم. تو الكريم شانتي نتاعي يبست كما تشوفوا، باش نحاها من الليمون وباش نحط عليها الناباج الكلاصاج بلوتو ميغوار نتاعي ديجا ولا بارد معناتها تفاعل على الاخر، دونك باش نصبوا عليها نوريكم بعد شنو باش نعملوا. باش نسقيهم كما تراو حطيت غري الباز نتاعي كيف كما تراو الشوكولا يبست، دونك باش ناخذ نقلبهم هكا الكل. دونك نجي من بعد للكريم تاعي بعد ما استقطرت بالكدا كل كعبه نحطها فوق البسكويت. دونك جيت تو كل وحده كرش عليه شويه البايات، مش لازمه هذه جوست ديكوراسيون معناتها اللي يحب. دونك تو بعد ما عملت لي بايات نجي تو هاك الكريم شانتي
خليت شويه باش نجي كل وحده كنحط عليها شويه. تو دونك هكا الاشكال اللي حضرناهم ونجيو كل كعبه هكا نحطوا عليها. دونك حطيت شوكولا من فوق، حطيت فوي دور. دونك هذيك هي، ان شاء الله عجبتكم الغوسيت، ولا بروشين.